Test les valeurs تاع جولف 4، valeur de turbo تاع les coupages اللي كي تولي تمشي تلحق 120 130 تكوبي لك les valeurs. هنايا نوري لكم وحده وتقبضوا تاع الويزقات تحت تاع ال soupape تاع التيربو، شحال تفتح وشحال الاخر، تعرفوا est-ce que تكوبي est-ce que ما تكوبيش. هي normalement في ال 10 air masse mètre، صح. هنايا هذا débitmètre الفوقاني، هذا الفوقاني débitmètre، التحتاني les bars. هي normalement les bars هنا تسحق 999، d'accord. هنايا هذه ال valeur تاع les soupapes تحت، تاع ال soupape تاع تحت، كي تكون مديريكلا تسيبها 1000 1000 1000 وزيادة هكذا، فتعرفوها بلي ما تكوبيش. لازم تكون تقريب كيف كيف مع 900، هذه مع 900، مع 999 millibars. التحتانيه راهي 983. هذه الهواء اللي تخليه يجوز، يحاسبو capteur de pression يجي في الرادياتور. هذا هو. هنا الا صبتوها فوق 1000، 1200، 1300، رب اللي حاج. السلام عليكم. جمع بالله. Ça va؟ دقيقة. هي هنايا تعرفوا les bars شحال، الا صبتوها قريب ل 900 هذه عرفوا بلي soupape راهي مريقله، ولا صبتوها زياده. لا مبروك. راك داير لاباس؟ لا غاية. هنايا تسيبوها قريبه لل 900 بار هذه، عرفوا باللي soupape راهي مريقله و c'est réglé و tirage تيري bien، تيري ما شاء الله. وهذه 900 بار كي تريقلو soupape هي اللي تعطيكم ال capteur de pression، هو اللي يعطيك الحساب هنايا، هو اللي يقول لك est-ce que مديريقلا ولا لا. في ال canal 10، canal 10، canal 10 ولا canal 11؟ هاي هنا canal 11، كان normalement نجيبو هكذا. هاي هنا نفسه كل صح. نرجعو لهنايا، ها هي في ال 10، حصوا عليها canal 10. هاي هنا تيستو les barres، تيستو les valeurs، est-ce que بال VCDS ولا بال autocom. السلام عليكم.